السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة الوافل. جالي عليها طلبات كتير جدا وأنا طبعا من عينيا الاتنين وعلى راسي كل طلباتكم. غرزة الوافل من الغرز الشتوية الجميلة جدا المميزة، سهلة وبسيطة في نفس الوقت. نقدر نشغل بيها حاجات كتير جدا، نقدر نشغل منها مفرش سرير، بطانية بيبي، كوفية، شال مستطيل، بلوفر، طاقية، شنطة، أي حاجة طبعا احنا حابينها نقدر نشغلها بغرزة الوافل. غرزة الوافل عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 3. أتمنى أن غرزتنا النهاردة أو فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. تقدري تشتغلي غرزتنا النهاردة بلون أو بأكتر من لون، يعني تقدري تشتغليها بلون سادة أو بخيوط شنجام ملونة، وممكن تشتغليها بأكتر من لون لو انت حابة تكوني حاجة ملونة. بسيب مسافة من الخيط، بشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اشد الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية عشان ابتدي اكون سلسلة او مجموعة سلاسل من عدد رقم 3، مضاعفات رقم 3. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3، 1 2 3، وهكذا بفضل اضاعف رقم 3. اسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي لغاية ما بوصل لعدد يكون طبعا يقبل الاسم على 3. هكمل وارجع لكم. كده اشتغلنا 24 سلسلة من مضاعفات رقم 3. هبتدي بقى اسيب 1 2 3 4، وهبتدي الف الخيط على الابرة. معايا حلقة ولفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. بسيب 1 2 3 4 وبروح لرقم 5، ادخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج من 2، وابدأ الف الخيط على الابرة وادخل في الحلقة اللي بعدها او السلسلة اللي بعدها، اكون عمود بلفة. والسطر الاول كله بيكون عندي بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى حلقتين، بدخل فراغي في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. عندك 3 حلقات، لف الخيط واخرجي من 2، بقى 2 بتلف الخيط وتخرجي منه، وبكمل عمود على كل السطر الموجود معايا. زي ما احنا شايفين بيختم معانا او بينتهي معانا السطر الاول باعمده بلفه فقط لا غير. السطر اللي جاي واللي بعده هو اللي هيكون لنا شكل غرزتنا، وهم دول السطرين اللي ببتدي اكررهم على مدى ارتفاعي للشغل. تكوني كوفيه، شال مستطيل، تدخليه في ملابس، تدخليه في بطانيه زي ما انت حابه. وان شاء الله في فيديو تاني هشرح معاكم طريقه تكوين طاقيه منها، وكمان طريقة تكوين صدر مربع بغرزة الوفل نبتديه من فوق لتحت، لان كتير من البنات لما بنبتدي البلوفر من تحت لفوق بيكون معاهم في صعوبة لما بنيجي نخيط الأكمام. بتكون مكان الخياطة مش شكله لطيف، لكن لما بنبتدي من فوق لتحت بصدر مربع بالغرزة نفسها بيكون الشغل معايا كله ممتزج ومفيش حاجة مختلفة عن بعضها. السطر التاني والتالت زي ما قلنا مع بعض هم دول سطرين التكرار اللي بنفضل نكررهم على مدى ارتفاعي للسطور كلها. برتفع 1 2 سلسلة وبعتبره عمود بلفة. طبعا ارتفاع العمود بلفة بيكون 3 سلاسل بس، علشان خاطر الغرزة بتاعتي ما تديش اي اعوجاج او اي فراغات في بداية السطر. دايما لما بتشتغلي عمود بلفة خليه سلسلتين بلاش 3. طيب كده اشتغلت فوق الفراغ الاول السلسلتين دول زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل بالعمود الامامي، يعني احنا شغلنا كله في الغرزة بالعمود العادي وبالعمود الامامي. في بعض الاماكن هشتغل عمود عادي وفي بعض الاماكن هشتغل عمود امامي. طيب العمود اللي جاي بشتغل عليه عمود امامي. ازاي بشتغل بقى؟ انا عندي هنا العمود اللي هشتغل عليه اهو، قبله فراغ وبعده فراغ. بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ارفع العمود على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. تمام يا بنات؟ دلوقتي عشان اشتغل عمود امامي على رقم 2 بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. هدخل الفراغ اللي قبل العمود رقم 2 وارفع العمود نفسه عندي على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي 3 حلقات على الابرة زي اي عمود بلف عادي. بلف الخيط واخرج من حلقتين، هيتبقى معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منه. كده دلوقتي الفراغ اللي هو رقم 2 اللي قدام العمود الامامي مش هشتغل فيه، هروح بقى للفراغ اللي بعده واشتغل على حرف الفي نفسه من فوق، مش امامي المرة دي، عمود عادي. واللي بعده كمان عمود عادي تحت حرف الفي بشكل طبيعي. حرف الفي اللي هو ايه يا بنات؟ للبنات اللي لسه اول مره بتتابعني، حرف الفي اللي انا لما باجي ادخل فوق الغرزه نفسها في الفراغ الصغير ده بيتكون عندي حلقه اماميه وحلقه خلفيه زي ما احنا شايفين كده، الفرونت لوب والباك لوب، وبتديني شكل حرف الفي او رقم 7.
يبقى احنا كده اشتغلت سلسلتين واعتبرتها عمود بلف فوق اول فراغ، تاني فراغ كان عمود امامي، بعد كده 2 عمود عادي، ارجع تاني عمود امامي على العمود اللي جاي، بسيب الفراغ من فوق وبروح على العمود نفسه الفراغ اللي قبله بدخل فيه وارفع العمود على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. عندي 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. بسيب الفراغ اللي وراه طبعا اللي انا المفروض ان انا اشتغلت فيه العمود الامامي، بروح للفراغين اللي بعديه 1 2، بكون 2 عمود بلفة بشكل طبيعي، 1 2، وبكرر دوت عمود امامي 2 عمود عادي، عمود امامي 2 عمود عادي، لغايه ما بوصل لنهايه السطر بشتغل عمود بلفة 1. الله اكبر، الله اعظم، والعزه والدوام لله. هنفصل بس للصلاه يا بنات ونرجع تاني. رجعت لكم تاني في نهايه السطر، اشتغلت كده عمود امامي 2 عمود عادي، اتبقى عندي 2 فراغ زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل عمود امامي على العمود اللي قبل الاخير، وفي اخر سلسلة ارتفاع موجودة عندي هبتدي اشتغل عمود عادي على اخر سلسلة ارتفاع. طبعا عندي هنا اللي هي السلسلة الاولى دي بتكون السلسلة اللي اشتغلت فوقيها العمود، ما ببتديش العد من عندها، ببتدي بعدها 1 2 3. ولو هبتدي العد من عندها بعد 1 2 3، وفي رقم 4 يعني الاخيرة في الحالتين هشتغل فيها عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بيكون شكل ايه السطر بتاعنا بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي برتفع سلسلتين 1 2، وبعتبرهم اول عمود بلفة فوق اول فراغ موجود عندي، يعني مبشتغلش فوقيه تاني. العمود اللي بعده ناخد بالنا من تكرار السطر التاني، لان زي ما قلت لكم التالت عفوا التاني والتالت اللي احنا بنشتغله دلوقتي هما اللي بكررهم لغاية نهاية السطور. عمود عادي، بقى كده سلسلتين عمود عادي تحت حرف الفي تحت الفراغ العادي. العمودين اللي كانوا عندي تحت عاديين هشتغلهم فوق اماميين، يعني العكس، هلف الخيط على الابرة وباجي هنا من قبل العمود رقم 3 واشتغله عمود امامي، بعكس الاماكن، مكان العمود العادي بخليه امامي، ومكان العمود الامامي بخليه عمود عادي. اللي جاي كمان عمود امامي، اللي جاي بقى دوت كان عمود امامي هخليه عمود عادي وبشتغل في الفراغ اللي عندي من فوق بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ارجع تاني 2 عمود امامي، 1 2، والفراغ اللي جاي بيكون عمود عادي، وبكرر لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر يا بنات بيكون عندي اخر حاجة بشتغلها 2 عمود عادي، بشتغل عمود فوق العمود الامامي عمود عادي، وفوق السلسلتين بشتغل عمود عادي. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون عندي اخر فراغين بشتغل فوق العمود الامامي عمود عادي بحرف الفي الخاص بيه، وفوق تاني سلسلة ارتفاع باخد منها حلقتين واشغل عمود عادي. سلسلتين ارتفاع دايما على كل السطور، سلسلتين ارتفاع بس يا بنات، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق الفراغ الاول. هبتدي طبعا شكل غرزتنا زي ما احنا شايفين تتكون مربعات الوافل. هرجع تاني اكرر نفس السطر رقم 2 اللي هو اول سطر بنشتغله بعد سطر التأسيس. هنا اشتغلت فوق اول فراغ، هروح بقى لتاني عمود، يعني اول عمود خلاص اشتغلت فوقيه السلسلتين، هروح لتاني عمود وابتدي ادخل في الفراغ اللي قبله واشتغل عمود امامي عليه واعكس الاماكن. وبعد كده عندي الاتنين اللي كانوا اماميين في السطر اللي فات هشتغل عليهم 2 عمود عادي، 1 باخد الضلعين كاملين عندي على الابرة، 2 عمود امامي. وطبعا اللي بيديني شكل الوافل، بصوا يا بنات لما بشتغل العمود الامامي بيبان اللي هو الضلعين، طبعا حرف الفي لكل غرزة بتبان بارزة عندي هنا في الامام، فبتديني شكل ايه مربعات الوافل زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. ارجع تاني اتنين عمود اللي جايين بشتغل من فوق حرف الفي، 2 عمود بلف عادي، والعمود اللي جاي فرونت بوست دبل كروشيه عمود بلفة امامي،
وهكذا بفضل بقى اكرر لغايه ما بوصل لنهايه السطر. في نهايه السطر بشتغل عمود بلفه واحد، طبعا قبليه بيكون عمود امامي وبعد كده عمود عادي، وارجع السطر الجاي اكرر السطر رقم 3 وافضل اكرر 2 3 2 3 2 3 لغايه ما بوصل لنهايه الشغل اللي بشتغله. وطبعا طريقه التزايد والتناقص في غرزتنا هشرحهم معاكم في فيديو خاص بيها، لان ما ينفعش اشرحها طبعا في فيديو الغرزه نفسها لان بياخد وقت اطول. اتمنى ان فيديو النهارده تكون غرزتنا سهله وبسيطه عليكم. طبعا البنات المحترفات عارفين غرزه الوافل، اما البنات المبتدئات اللي لسه اول مره بيتابعوني او بيتابعوا الكروشيه اكيد لسه مش عارفينها. اتمنى كمان تنول اعجابكم وتنول اعجاب الجميع. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.